عليكم. عندكم أحد بالبيت يموجكم الشخير؟ عندكم طفل صغير يشخر أثناء النوم؟ أنا دكتورة من العلي، طبيبة اختصاص وجراحة الأنف والأذن والحنجرة، وهذا الفيديو حتى نعرفكم على الشخير، أسبابه وطرق علاجه. الشخير هو الصوت ناتج عن اهتزاز الأنسجة الرخوة في مجرى التنفس أثناء النوم، يعني الأنف، الحلق والحنك الرخو والحنجرة. يكون هذا الصوت أحيانا عالي وأحيانا واطي حسب قوة وشدة الانسداد أو خلينا نقول التضيق في المجرى الهوائي أثناء النوم. أسباب الشخير متعددة، وأحيانا تكون عوامل مساعدة أيضا تزيد هاي الأسباب. نبدي من الأنف، انسداد الأنف أو تضيق الأنف. أحيانا يكون مؤقت الشخير، مثل إذا كان الطفل عنده زكام أو حتى الكبير. حساسية الأنفية أيضا. أحيانا تكون شخير دائمي، مثل انحراف الحاجز الأنفي، تضخم الرفوف الأنفية أو ما يسمى القرينات الأنفية. فيصير مثل تضيق بالأنف، فيكون مرور الهواء أثناء داخل الأنف يكون مكان ضيق فيصدر صوت، فهو هذا الشخير. الأسباب اللي بعدها اللي هي داخل الحلق بعد الأنف، ارتخاء العضلات أثناء النوم. إذا صار ارتخاء للعضلات راح يكون يهتز أيضا، يكون أكو اهتزاز للحنك والأنسجة الرخوة، وراح يصير تضيق بمجرى الهواء. ولو المريض عنده سمنة وزيادة بالمحيط مع الرقبة، راح تكون الشخير راح يكون أكثر بسبب تراكم الدهون حول الرقبة، راح يصير ضغط على مجرى الهواء ويضيقه. اكو سبب عادة عند الأطفال اللي هو اللحميات أو اللي نسمينه الزوائد الأنفية الطفولية، اللي هي اشرح لكم هي فد شيء يشبه اللوزتين لكن موجود نهاية الأنف. هاي أحيانا أيضا إذا كان درجتها عالية، يعني درجة رابعة درجة ثالثة، تسبب انسداد جزئي فالسبب شخير. وإذا عملت انسداد كلي تسبب انقطاع النفس أثناء النوم، واللي هو كلش حالة خطرة على نمو الأطفال ويحتاج تداخل جراحي ويحتاج علاج. وبهالحالة لازم تراجعون طبيب أنف وأذن وحنجرة حتى يتابع الطفل. التدخين أيضا راح يسبب التهاب وتورم الأغشية المخاطية في الحلق والأنف، وراح يزيد لنا هاي الحالة. فمثل ما قلنا السمنة والتدخين والكحول وأي شيء أدوية تسبب ارتخاء العضلات. حتى مرات دائما الناس تلاحظ تقول أنا تعبان فصار عندي شخير، أيضا بسبب شدة الارتخاء العضلات، هذا يسبب كلته الشخير.